هذا سيمر أيضا، سيمر هذا أيضا من بين يدي تحت البروق وزوابع التراب، فيما الطبيعة تعد لنا حماما موحلا في هذا الربيع المتقلب ذي الوجدان المرتبك، حيث المارة يعبرون ساحة الميدان متجهمين بملامح حجرية كأنهم يرتدون أقنعة متشابهة لفرط القنوط والخذلان. أفكر بأزهار النارنج البيض التي سقطت على ثيل الحديقة بانعكاس البرق على القداح. رائحة المطر مفعمة بالتراب هذه المرة. هل كتبت على نفسي أن أحبسها في عمق الظلام بعد أن بللت حياتي بالكحول، منصتا لأصوات الرعد ووقع المطر على النافذة؟ رغم هذا المطر كله رائحة الهواء مفعمة بالتراب. سأعالج أورامي بالكحول ومشاهدة حياتي تتفسخ قبل أن يضعني الآخرون في تابوت ضيق لأفهم معنى الحياة. هل كنت أعتقد أنني سأظل حيا حتى أكتب قصيدة في 20 من نيسان أو في 20 من عمري؟ هل سيعرف آخر من سيهيل علي حفنة تراب أني أفكر لأول مرة بمعنى الحياة، وأني سأكتب قصيدة في عمق الطين والظلام؟ كم تبدو نصيحتك لي متأخرة إذن؟ كف عن الاتصال بي وأنا أكتب في الظلام بلا من يسمعني أو يفكر بي، وبلا من يعرف أني أفكر به. أفكر بهم جميعا بقناعهم الحجري الذي يتكرر مروره في ساحة الميدان، حيث المبولة الكبرى، وحيث يلصق السكارى وجوههم بالإسفلت قبل أن يندفع القيء من أفواههم الرطبة، القيء الذي يبرد أسنانهم بحموضته. لقد انتهت أسطورتك الكبرى أيتها المدينة، إذ لم تعد هناك تنورات يرفعها الهواء بلطف لتعيدها أصابع الفتيات وهي ترتعش إلى الأسفل. هواءك العاصف لم يعد قادرا على إزاحة الجبب والبنطلونات. هواءك لم يعد قادرا أن يرينا القليل من النعومة والبياض، لا في ساحة الميدان ولا غيرها. أكتب في الظلام، معي قنينة خمر وكيس كبير مليء بالجوز والفستق واللوز والرطوبة، وطاسة من اللبن الرائب، وملعقة ومعرفة ساذجة بالإنجليزية. وهذا أيضا سيمر، لأن الحياة هنا سافلة وملوثة بالوحل، الوحل الذي يلوث أحذيتنا ونهايات بنطلوناتنا وأرواحنا.